Bien sûr تاثرنا بزاف. كاين déjà في هاد déjà كاين اللي راح لدارهم، حنا كاع رحنا لدارنا، حبينا نحبسوا نهار مات عبد الله يرحمه. Même l'équipe nationale ما درتهاش في راسي، ما درتهاش حاجة بزاف كبيرة، ولا كنت نكونسونطري نخرج وخلاص. بعد كي تخرج كي تجي l'équipe nationale تجيب قدرك، تجيب كلش، ما تجيش joueur troisième division. كانت واحد l'équipe في بلجيك، كان يقول لي رامي، كان يقول لي voilà هذيك ليش voilà، كان يقول لي اوليفي غيو تاع l'entraîneur تاعنا كان حاكمها، كان يقول لي ان شاء الله كي تخلص la saison يهضر عليك، حب يجيبك لتما.